بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبد الله ورسوله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الحافظ أبي حاتم محمد بن حبان البستي رحمه الله تعالى في كتابه روضة العقلاء ونزهة الفضلاء: باب ذكر إصلاح السرائر بلزوم تقوى الله عز وجل. أخبرنا أحمد بن محمد بن يحيى بن زهير بتستر قال حدثنا عمر بن شبة قال حدثنا مؤمل بن إسماعيل قال حدثنا شعبة عن زياد بن علاقة عن أسامة بن شريك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: ما كره الله منك شيئا فلا تفعله إذا خلوت. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله وسلم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فهذا الباب هو الباب الثاني من أبواب هذا الكتاب. قال: ذكر إصلاح السرائر بلزوم تقوى الله عز وجل. والسرائر المراد بها القلوب، أي إصلاح المرء لسره الذي هو باطنه قلبه، وذلك بتقوى الله تبارك وتعالى. والنبي عليه الصلاة والسلام لما ذكر التقوى أشار إلى صدره 3 مرات، قال: التقوى ها هنا، أي أن أصل التقوى ومنبعها هو القلب. ولهذا من أهم ما ينبغي أن يعنى به المسلم إصلاح باطنه، إصلاح سره، إصلاح قلبه. وأعظم ما تصلح به القلوب تقوى الله سبحانه وتعالى، وذلك بأن يعمر القلب بمعرفة الله والخوف منه سبحانه وتعالى وخشيته جل في علاه. يعمر بذلك حتى تقبل الجوارح وتنقاد، كما قال نبينا عليه الصلاة والسلام: ألا إن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسدت فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. فكان من أهم المهمات وأعظم المطالب أن يعنى المرء بإصلاح سره الذي هو قلبه بتقوى الله تبارك وتعالى. وإذا استقام القلب بالتقوى تبعته الجوارح. لا يستقيم إيمان عبد حتى يستقيم لسانه، ولا يستقيم لسانه حتى يستقيم قلبه. والقلب إذا استقام بتقوى الله تبارك وتعالى تبعته الجوارح سدادا وصلاحا واستقامة.